القمر في خطر. لقد أنقذني القمر من الموت. ماذا تعنين؟ عندما ولدي كنت ضعيفة جدا ومريضة جدا. يبكي الأطفال عند مولدهم، لكني ولدت وكأني نائمة، عيناي مغلقتين. أطباؤنا بذلوا قصارى جهدهم، أخبروا أمي وأبي أني سأموت. أبي نظر إلى القمر وفكر فيه. تلك الليلة حين اكتمل القمر، أخذني إلى الواحة وغطسني في الماء. تحول شعري الأسود إلى أبيض، ففتحت عيناي وبدأت أبكي، فعرف أني سأعيش. ولهذا أسمياني يوي كالقمر. محاولتك لن تضر قبيلة الماء فقط، ستضر الجميع، وأنت أيضا. بدون القمر سيختل توازن الطبيعة، سوف تحدث كارثة كبيرة في هذا العالم. إنه محق يا زاو. اللواء آيرو، لما لم أفاجأ باكتشاف خيانتك؟ لست خائنا يا زاو. أيا كان ما تنوي فعله سأوجهك بعشرة أضعافه. دع السمكة الآن. فات الأوان، لقد ماتت. لقد عالجتك مياه البحيرة، بقي أثر منها فيك. نعم معك حق، لقد ولدت من جديد، ربما يمكنني العون. لا، ليس عليك فعل هذا. إنه واجبي يا ساكا. لا، لن أتركك، والدك أمرني أن أحميك. يجب أن أفعل هذا. لقد ماتت، ماتت. وداعاً يا ساكا، سأكون معك دوماً.